الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه ومن والاه. غنلتقي معكم في واحد الفيديو جديد اللي من خلاله غنحاولوا نسلطوا الضوء على لوجيسيال اللي خاص بالمكاتب. ولكن قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بزر الاشتراك ولايك الفيديو باش يوصلكم كاع الجديد ديال الفيديوهات ديالنا. اللوجيسيال ديالنا كيكون انستالي في البيرو بهذه الطريقه هذه. السميه ديالو مكتباتي، كنبركو عليه دوبل كليك كيخرج لنا هذا الفورمولير اللي كندخلو فيه السميه والمود باس ديالنا. كنبركو كندخلو، هذه كتكون هي الواجهه ديال اللوجيسيال ديالنا. اول شيء كنلتقيو به هو لا فونت. لا فونت فيها بزاف ديال الامور، كاين effectuer une vente, saisie des travaux, retour d'article, le meilleur vente, les statistiques des travaux et chiffres par client. غنتعرفوا عليهم كاملين ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. effectuer une vente ça veut dire هي كيفاش دير واحد لا فونت. ندخلوا نكتشفوها. عندنا لا ريفيرونس دارتيكل، يعني الكود ابار ديالو اللي كيكون عندنا اليكتور دو كود ابار كيكفينا اننا غير نبركو عليه وكيخرج لنا كاع لي زانفورماسيون. باغ مثلا نديرو هذا لو برودوي هذا، ها هو كيخرج لنا، ها السميه ديالو، ها الكونتيتي، ها الثمن ديالو. الا بغينا نديرو اون غوميز يعني تخفيض لشي واحد ولا هادي كيخرج لنا. نديرو لو برودوي الثاني، وهذا لو برودوي الثاني نفس الشيء. مثلا نبدلو هنا مثلا باغ اكزومبل ستيلو بيك كريستال بلو، نديرو مثلا 5 اوتوماتيكمون راه غادي يتبدل. هنا غتولي 7.50. وهنا لي نومبر دارتيكل، هنا التوتال اللي خاص السيد يخلص لنا. دونك نديرو هنا 5 مثلا هي 15 درهم مثلا كتجي. هنا كاين هاد لابارتي ديال لي كريدي، كاين الناس اللي كنديرو معاهم لي كريدي مثلا بحال دابا الا دوزنا عادي صافي دير راه ما كاين لا كريدي لا والو. كان هنايا كنبركو على هاد الكريدي هادي ونعزلو. هنا عندنا لا ليست ديال الناس اللي باغيين حنا اللي كنديرو معاهم، الكليان اللي مقربين للمكتبه ديالنا. مثلا نديرو هذا، ولا مثلا هاد ال 15 درهم عطانا منها 5 دراهم وبقات كتسالو 10 درهم، كنكتبو هنا 5 دراهم وكنسجلو. هنا فوليفو انغوجيستري لا فونت، وي هي تونغوجيسترات. هنا كونفيرمي ليديسيون، الا واش بغيتي تامبريمي. بعض المرات كيجي لنا شي واحد على ستيلو زرق ولا كذا ما يمكنش غادي تامبريمي الورقه، كنبركو على وي كتخرج لنا في الامبريمونط على هذا الشكل هذا اللي كنشوفوه. دونك عندنا سيزي دي طرافو. شنو هما لي طرافو؟ كاين شي مكتبات كيديروا مثلا لي فوتوكوبي، كيديروا سكانر، كيديروا الفاكس، سبيرال. المهم دوك لي طرافو هذوك ما عندهمش دي كود ابار. دونك هنا مثلا في واحد المده فين باش كتعرف يعني مثلا واحد المده شحال دخلتي فيها في هاد المسائل هادو. دونك كتدخل هنا لو شيفر، يعني داكشي اللي سميتو دير اجوتي. من بعد كتدخل لي ستاتيستيك. هنايا لي ستاتيستيك دو طرافو كتعزل لا دات وكيبان لك شحال مثلا درتي في ديك المده ديال هاد لي طرافو. داكوغ. دونك كاين لو روتور دارتيكل، هي لا ميم شوز، هي البون دافوار. كاين لو ميور فونت، كنشوفو هنا مثلا كنعزلو واحد المده وكنشوفو كاع دوك لي زارتيكل اللي تباعو لنا مزيان، باش المره الجايه ملي كنديرو اون كوموند كنعرفو داكشي اللي كيتباع. لي ستاتيستيك هما كتدخل واحد التاريخ ولو نون فوندور بالنسبه للمكتبات اللي عندهم بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا، ولو تيب دو فونت واش بالنسبه للكليان ولا ريكونط با. كنديرو ريشيرشي كيخرج لنا، حيت عندنا اليوم غير وحده ها هو كتخرج لنا الشيفر دافير، يعني شحال حققنا في هذه المده هذه، ولو بينيفيس شحال الربح عندنا في ديك المده، والتوتال دي فاكتور هي مثلا شحال هادشي كامل اللي بعنا شحال عندنا فيه. دونك كاين لي ستاتيستيك دو طرافو، كاين لي شيفر بار كليون. هادو بالنسبه للناس اللي كيديروا لي بي ان لي بون دو ليفريزون، يعني كيتعاملوا مع شركات ولا مع مؤسسات حكوميه ولا هادي. دونك كيديروا هاد لي شيفر هادو. كاين لو بون دافوار. لو بون دافوار هو مثلا بعنا شي حاجه وشي واحد جا ردها لنا، يعني باش كنعاودو نردوها لو ستوك ديالنا وما كتحسبش في البينيفيس ديالنا اولا لو شيفر ديالنا. كنديرو هاد القضيه هادي،
ريفيرونس دارتيكل مثلا كيكون عندنا نديرو لو كود بار نديرو هكا ونديرو اونطري ونورونجيستريو لو كود بار وي وتا هو كيتامبريما كنخرجو بهاد الطريقه هادي وكيبان لنا بهاد الطريقه هادي. من بعد كاينه كونسلتي لو بون دافوار باش نعرفو لي بون دافوار كاع اللي عندنا حيت حنا يلاه درنا اليوم واحد هما هذا. كاين لا جيستيون دي زارتيكل يعني ستوك ديالنا نكونسلتيو ستوك مثلا شي واحد سولنا على الثمن ما كنمشيوش عاد نقلبو في الارتيكل كنمشيو لهنا كنديرو السميه ديالو مثلا ستيلو هو كيطلع لنا مثلا ستيلو شيندر بلو الكونتيتي عندنا 132 منه لو بري داشا حنا شريناه بدرهم فاصله 25 كنبيعوه بجوج دراهم. عندنا الميزاجور دي ستوك يعني مثلا زاد بغينا نقصو نبدلو دات شي حاجه بغينا نزيدوها بغينا نقلبو كنخدمو هاد القضيه هادي دونك نمشيو كنبركو على هاد الزايد يعني باش نزيدو شي برودوي كيتخوا لا ريفيرونس مثلا كنديرو 20 درهم الكود بار راه كيكون مثلا في الارتيكل اللي كنخدمو عليه مثلا برودوي هنا نديرو بوغ لو تيست وصافي نتا كيبقى لك الحريه دير عندنا مثلا منو 10 لا غوميز اللي كتابليكا بالنسبه للكليان 5 لو بري داشا شريناه بدرهم ونبيعوه بدرهم ونص. الكاتيجوري اللي من كينتمي عندنا واحد لا ليست مثلا كاين بالنسبه لي رومون كاين لي كايي كاين ليكريتور كاين ديكسيونير يعني كاين بزاف. كونديسيون داليرت كنتعرفوا عليها من بعد ولكن نشرحوها دابا. لي كونديسيون داليرت هو مثلا شي حال كنقولوا له منين يوصل هاد لو برودوي هذا لواحد العدد خاصك تعلمنا باش المره باش نعاودو نجيبوه مثلا نديرو له جوج مثلا كيقول برودوي اجوتي افيك سكسي. كاين لا كوموند بغينا نديرو شي كوموند كاين لا جيستيون دي كاتيجوري تعرفوا عليها. لي كاتيجوري هما هادو مثلا شي كاتيجوري جديده مثلا لي كاتيجوري هما لي كلاس هما الاقسام اللي كنتكلموا عليهم. كاين لا جيستيون دي فورنيسور ديالنا لي فورنيسور اللي كنجيبو منهم وكاين لي كليون فيهم جوج كاين دي كليون بروفيسيونيل اللي هما كنتعاملوا معاهم بلي بي ال بلي بوند ليفريزون وكاين لي كليون بارتيكولي هما الناس اللي مثلا كنديروا معاهم لو كريدي هما اللي كندوزو معاهم ان كريدي مثلا الناس اللي قرابين للمكتبه. كاين لي فاكتور مثلا الا بغينا نديرو شي فاكتور ولا شي فاكتور مثلا عطيناها لشي واحد وخلصها لنا باش نبقاو متبعين. لي زاليرت كنا تعرفنا عليهم هما مثلا هاد مثلا هنايا كيقول لنا ها لي زارتيكل اللي خاصكم تجيبوا على كونتيتي زيرو حنا قلنا له 4 ها هي 4 علمنا هو راه وصل زيرو يعني خاصنا نجيبوه. هنا لا جيستيون دي كونت تموديفي المود باس ولا تسبريمي ان كونت سبريمي يعني شي واحد مثلا كان خدام معاك وما بقاش اجوتي ان يوتيليزاتور اللي مثلا بحال دابا شي يوتيليزاتور كان عاد جا بغا يخدم معاك وهادي كتعطيه السميه والمود باس ديالو. هنا لامبريسيون بغيتي تامبريمي شي كيت فونت كيبانوا لك كاع لي تيكال اللي دازوا هذا النهار هذا ولا تعزل مثلا المده اللي بغيتي كتبرك على سميتو تبرك على امبريمي كتخرج لك لا تيكال ديالك. هنا لا جيستيون دي كريدي هنا باش تعرف مثلا لي كريدي ديالك هنا مثلا هو كيعطيك لو سولد افون قبل مثلا 31/1/2021 اليوم شحال كانت كتسالو وها هو ولا كان مثلا بحال دابا عنده شي حاجه مثلا هذاك اللي درناه معاه اليوم ها هو ها نتايا ملي كنمشيو لا سيتوياسيون ها هي لا تيكال كانت فيها 15 درهم وخلصنا 5 دراهم منها بقات يعني كتسالو وعنده 91 درهم ديجا كانت تسالو يعني خاصو يخلص لنا 101 درهم. هنا كنبركو على امبريمي وكتخرج لنا الورقه ديال الا بغى مثلا يشوف هو لا سيتوياسيون ديالو. هنا غيقولوا كريدي مثلا هذا كتسالو 1071 عطانا 200 درهم كنديروا لا ريغلي كنديروا وي احنا منين دابا ولات كتسالو 871 منين غنمشيو مثلا كونسلتي لا سيتوياسيون ها هي راه كتبان له وها هي 871 هي اللي كتسالو. لا جيستيون دي شارج
هنا مثلا اي مكتبه عندها واحد لي شارج ديالها، غير باش كتعرف مثلا خلصتي فلان، خلصتي الضو، خلصتي الماء، خلصتي هادي، باش كتعرف راسك شنو صرفتي في ديك المده. مثلا فاكتور الكتريسيتي، شحال خلصنا فيها؟ خلصنا فيها سيدي مثلا 200 درهم. وي كانت اونجسترات. منين غنمشيو لي شارج نكونسيت ستاتيستيك دي شارج، يعني مثلا في هذا النهار هذا هي خرجت 200 درهم، نقدروا نرجعوا بشي تاريخ اللي قبل مثلا وغادي يخرج لنا شحال شحال كذا. وهادشي كامل يمكن مثلا بحال دابا كاين شي اضافات مثلا اللي يمكن نزيدوهم، اللي مثلا خاصو شي حاجه نزيدوها راه حنا كنزيدوها له. كنتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، نتسنى التعاليق ديالكم، وما تنساوش باش تدعمونا واحد صابوني وتكليكيو جيم الفيديو. هادشي كامل غيزيد يشجعنا ان شاء الله نديرو فيديوهات اكثر وكثر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.